الله السميع البصير. أبتعد عن قول السوء والغيبة، لأن الله السميع يسمعني ويسمع كل شيء. أحرص على الطاعات، لأن الله السميع يسمعني ويسمع كل شيء. أبتعد عن الأذى، لأن الله البصير يبصرني ويبصر أفعالي ويبصر كل شيء. أحرص على عمل الخيرات، لأن الله البصير يبصرني ويبصر أفعالي ويبصر كل شيء. قال تعالى: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.